سلام الفاميلة وسموحات على الغيبة، بلا شك توحشوا الصحراء والمغامرات ديال الصحراء. في هذا الفيديو غنجمعكم كاملين وغنسافروا كاملين، وكيف العادة الوجهة المفضلة الصحراء. فيديوهات هاد المرة غيكونوا استثنائية. وعلاش استثنائية؟ الفراجه ديال هاد السفيره غادا تكون على الله، ولكن ما يتوكل على الله فهو حسبه. غنشدوا الطريق، ما تسوقنا لا الجو ولا التطبيق. جميع التطابيق و les applications كيقولوا على ان الجو خاسر والبحر كبير والريح وال courant كتير، بمعنى الجو غير صالح للصيد تماما. ولكن هنا غادي نرجع بكم التوكل على الله. توكلنا على الله وخلينا على الله، حيت في هذه الخرجه بالضبط غنتمكنوا من كميات خيالية ديال الحوت، على عكس داكشي اللي كانوا عاطينا في التطابيق. ومن هذا الباب كنبغي نقول لكم اخواني الرياس، توكل على الله وسير على الله، ما تسوق لا للتطبيق لا l'application لا حتى شي حاجة، حيت داكشي اللي كيكونوا عاطين بالضبط ماشي هو هذاك. سير على الله وخليها على الله. نخليكم مع هاد الفراجه الزينة وما نكثرش عليكم. سير معاك جبدها معاك غير شوية سي عبد الله، بشوية تكيس عليها، تكيس عليها تجيبها بشوية. برافو عليك روندا، تبارك الله، حبه غليظة اللهم بارك. زيد بشوية، تبارك الله. الله شطيه مع راسك السي عبد الله، خير موجود. صحتو صحة سعادة الرئيس، اللهم بارك. هنا غتكون اول غنيمة، ولكن ما غاداش تخرج سالمه، حيت هذا النوع ديال السمك كيبغي بزاف ديال الحيطة والحضر، فيه شي شوك كيشرك. اللهم بارك. سير اخويا، قتل لي اخويا عمر. يا سلام يا سلام يا سلام. سير اخويا عمر، قتل لي الحيتان نعمس. عرفتي رديتي على بابا فوق. تبارك الله تبارك الله، ما شاء الله. سير اخويا عمر، زيد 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 زيد. اراه. يا سلام يا سلام، اللهم بارك. الخوت حاج عمر كيتوفق حبه من الحبات الجميلة ديال الابلاغ. تحياتي الخوت، خير موجود تبارك الله. هنا كنتوفق الحمد لله في جوج حبات من الحجم الكبير وبضربه واحدة. الخير من اللي كيجي في مرة. يا ربي شي ضربه على المباشر، يا ربي. السلام عليكم، اش اخبار الرياس؟ وكاين شي ميدان اخويا ولا والو؟ تبارك الله، راه ورينا اخويا، اللهم بارك. مخطات بركة. يا سلام، الله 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 الله، اللهم بارك. يا سلام تبارك الله، يا سلام تبارك الله. سي عبد اللطيف راك ناضي اخويا. راه اخويا وريناش داك الخير. حل الخوت. هادي شكون شد هاد الروطال هادي؟ ها تبارك الله عليك. الغنجو ما عندي ما يتسال. راه اخويا ورينا. تبارك الله تبارك الله تبارك الله تبارك الله. خمسة ديال بوزروك. تبارك الله بوزروك ديال الشوف. تبارك الله راه خويا نشوفو. شتي ما كاينش بحال بوزروك. تبارك ما تقول كناكل بوزروك. تبارك الله يعطيك الصحة ودير السعد. الله يعطيك الصحة ودير السعد. يا سلام. هاك انا النسوة يا خويا. هيا من هنا. ها اخويا عرفتها اختها. خذ سيدي عبد الله، هاك دير الشوايه، عندك ضرب، عندك ضرب، عندك تنصدق من الخير شوية. الخير الشوايه. على خويا عمر، تحياتي سي عبد. وهنا الرياس اللي معنا غادي نبدلوا المصيد، وغادي نبقى انا والسي عمر بوحدنا في المصيد، غادي نفاردوا به وغادي نديروا في الحوت ما دار سيدنا علي في الكفار. انا والرئيس بسم الله الساعة 2 اش بغا يكون رسم الحوت غادي يكون انا. هيا انا شي بلاصة لقيا الحال. اجي اخويا بسم الله بسم الله. واحد الله، زيد عاوتاني واحد الله. يا سلام يا سلام. انا الحوت تبارك الله ديال دابا باقي كيتاكل، ها هو باقي حي. ساعة ونص المكانة تبارك الله. الحوت الحوت خير مولانا تبارك الله. راه تيقول لك ساعة من الغني كتغني، هذه ساعة، هذه اللي قالوا لها ساعة من الغني. انا اللهم هادشي راه غادي نعاودو نغسلو بها نسير، بغينا غير نوريوكم. انا الخوت خير مولانا. وقبل ما نجيو شفنا les applications كاملين عاطين على ان راه كاينه واحد المنزلة اللي vraiment قاصحة، اللي ما يمكنش تجي فيها من كازا حتى للداخله باش تصيد، حيت عاطين واحد الريح كثير والبحر كثير. ها انتم الخوت شوفوا البحر كبير، شو الريح، شو الصوت ديالي كيفاش كيتسمع. كون كان مثلا غيكون الريح راه مستحيل تسمع الصوت ديالو. راه الناس اللي كيجيو هنا للجنوب راه غيعرفوا هذه المسالة هذه، عاطين لان كاين ريح كثير وكاين ضبابه والبحر قاصح والفليكيه كلهم هنا partout ما مبحرينش، ما كاينش الطعمه لا سيبيا لا سردين لا حتى شي حاجة، الفليكيه ما خارجينش. ولكن الحمد لله كاينه البركة، جبنا معنا المسائل ديالنا وهاد الخويه ديال الساعة وهاد المغربية هذه ان شاء الله، هاد المغربية باذن الله حتى هي غادي نديرو فيها البركة. والدراري الهيراو ما عندهم هما الباي ديالهم، والمهم الباي ديالي انا وخويا عمر. والحمد لله، اللهم لك الحمد، اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. تبارك الله خويا عمر، تبارك الله تبارك الله ما شاء الله. شوف قصبه، شوف قصبه، شوف تبارك الله، جيبها مع الموجه. تبارك الله. live، اللهم بارك. ابلاغ يا ابلاغ ودي الحاج صحتو. وهنا سيقع ما لم يكن في الحسبان. الخطر الوحيد اللي كيهدد الصيادة في الصحراء اللي هو السم، العقرب والافاعي والعنكبوت. هنا كنتصادفوا الاخوان بواحد العقرب اللي كحلة ديال 7 العقدات اللي كتضربو ما كتعطلوش. والغريب والعجيب في الامر هو انني كنت ناعس حداها متكي ومصولاجي وحاضي القصيبه ديالي، كندور عيني حتى كنلقى هاد العقرب هادي. يا ربي السلامة. خوت اللي جا للصحراء الدراري رد البال، انت في المصيد هادي في الرمل، انت ها الماء هو شوف، ها الماء ها العقرب، البلاصة اللي كنا كنتعشاو فيها. يا ربي السلامة. اشوفوا الدرهم، والله الا عقرب كحلة بالله العظيم. يا ربي السلامة دراري، عقرب سوداء. واو، الجوع ما تعالج. عقرب في البحر، عقرب في البحر، فهمت؟ في البلاصة اللي مصيدين فيها. يلا كنت ناعس في الرملة دابا حداها. علام هادشي اخويا، هادشي كيخلع هادشي. قتل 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 قتل. غادي نساليو مع هاد العقرب، ولكن الرحلة ديالنا ما غتساليش هنا، مازال مستمرة. بزاف ديال الفيديوهات من هاد الخرجه كيتسناوكم. حاول تكون واحد من العائلة الا ما كنتيش مشترك، خبط معاك ديك like وحط commentaire زوين، كنجاوب على جميع les commentaires، ونتلاقاو في الفيديو الجاي.